السلام عليكم. الكود 4C. 4C يعني ضعف الماء، يا اما فلتر مسدود يا اما صمام عاطل. هسه شخص يقول شلون اعرف الصمام وين موجود؟ الصمام موجود، هذا الصمام، هذا الصمام هنا موجودة بيه صوندة تربط بها صوندة البارد، وهنا تربط بها صوندة الحار. هذا مغطى، بس هذا يطلع، هذا الجزء يطلع من الغسالة، وهذا موجود اكو كفر موجود مال الغسالة، يعني خلف الغسالة مطلع موجود بس هذا تربط بيه صوندة، وهنا تربط بيه صوندة الحار. زين، انت شو تسوي؟ تسحب الغسالة، تفتح الصوندة، هذا تفتح الصوندة فتحتها، اكو فلتر يسمونه، هسه هذا فلتر ابيض، هذا شو؟ فلتر ابيض. اذا بيه وساخة راح يصير ضعف بالمي، ما راح يصير اعاقة، يعني المي ما يدخل بقوة. زين، هذا الفلتر الثاني، هذا شوف، هذا هم كذلك، هذا الفلتر شلون يطلع؟ مثلا هسه هذا عندنا نفيس، هاي كذلك، هذا يطلع هذا الفلتر يتنظف، اذا كان وسخ يتنظف ويرجع بمكانه. هذا بعد ما اشيل الصوندة، صوندة مال مي الحار والصوندة مال مي البارد. بس تتأكد لازم المي عندكم قوي، يعني المي لازم عندكم قوي، حتى شنو؟ يطلع من هنا المي يروح للغسالة. هذا لازم عندكم مي قوي، وتنظف الفلاتر. والسبب الثالث وهو الأخير، لازم أفحص الصمامات إذا هذا يشتغل أو عاطل، وهذا كذلك يشتغل أو عاطل. أنا عندي هاي فيشتين، هاي مال كهرباء، اسمع الصوت، لو تسمعون الصوت شلون، يعني دا يشتغل الصمام. إذا ما طلع عندي الصوت أو ماكو أي ونة، يعني هذا الصمام عاطل. خلنا نفحص هذا الثاني. إذا سمعون الصوت، هذا كل ما في الأمر، بس مجرد تتأكد من قوة الماء، تتأكد من نظافة الصمام، وتتأكد من سلامة الملف هذا الملف اللي يشغل لي الصمام. وضحت الفكرة؟ أو أي استفسار، أي مشكلة، أنا جاهز تدللون.